حبايبي وهلا بكم قناتنا على اليوتيوب. هالمرة راح نزور اسطنبول. هواية من الأصدقاء حذرونا من أن نزور اسطنبول. أكو منهم قالوا بيها هواية نشالين، والباقي قالوا بيها هواية مناطق خطرة. وهذا واحد من الأسباب إنه قررنا راح نزور هذه المدينة. بدينا رحلتنا بالطيران من مطار أيرلندا بستوكهولم إلى مطار إسطنبول الدولي. اخترنا الطيران مع الخطوط التركية لأن الطيارة مريحة والأكل عندهم كلش طيب، وتقدر تقضي الوقت تشوف أفلام جديدة بلغات مختلفة. سعر التذكرة كان $350 للشخص الواحد ذهاب وعودة ويشمل الجنط. خلينا رابط بالوصف جوا وين تقدرون تلاقون أرخص التذاكر. أكو هواية طرق تقدر توصل بيها لمركز مدينة إسطنبول، ساحة تقسيم، يا إما بالمترو، التاكسي أو الباص. إحنا اخترنا الباص رقم 16 لساحة تقسيم لأن الفندق اللي حجزناه كان هناك. سعر تذكرة الباص كانت 67 ليرة للشخص، والرحلة أخذت حوالي 70 دقيقة. سعر التاكسي لساحة تقسيم كان 440 ليرة، والرحلة تاخذ 40 دقيقة. بالرجعة إلى مطار إسطنبول اخترنا المترو. ركبنا المترو من ساحة تقسيم إلى كارنيت خانة، بعدين مشينا حوالي 5 دقائق على الإشارات للوصول إلى محطة المترو الثانية الخاصة بخط M11 أو جو. سعر التذكرة كان 17 ليرة، والرحلة أخذت 37 دقيقة. حجزنا بفندق ذرو تقسيم بمنطقة تقسيم. الفندق مجهز بشكل جيد، الغرفة كانت كبيرة ومزودة بحمام خاص ونظيف، وكان عندنا همين بالكونة خاصة. الفندق يبعد 5 دقائق مشي من ساحة تقسيم ومحطة المترو. سعر الحجز $400 للشخصين ولمدة 7 ليالي. خلينا رابط بالوصف تحت وين تقدرون تلاقون أفضل فندق. ساحة تقسيم تقع في قلب مدينة إسطنبول النابضة بالحياة، مع تاريخها الغني وثقافتها المتجددة. خلونا نكتشف هاي الساحة الشهيرة، تاريخها العريق وجوها الحي. محطة مترو المركزية باسطنبول موجودة بساحة تقسيم، تربط المدينة مثل شبكة من الأنفاق تحت أقدام الناس. من العصر العثماني لليوم، ساحة تقسيم شهدت على تاريخ المدينة الرائعة. هي مو بس مكان، لا هي هميا قصة حية مليانة تقاليد وتنوع. على مر السنين ساحة تقسيم شهدت لحظات من الانتصارات والاضطرابات، كانت مسرح للمظاهرات والاحتفالات وكل شي بيناتهم. هي رمز للحرية والديمقراطية، مكان تسمع به الأصوات وينقال به القصص. بوسط ساحة تقسيم راح تشوفون تمثال الجمهورية، اللي هو رمز دائم لنضال تركيا من أجل الاستقلال والوحدة وتأسيس الجمهورية التركية في 1923. ساحة تقسيم مو بس تاريخ، هي بوتقة تنصهر بها الثقافات، مكان اللي يلتقي به الشرق ويا الغرب، والتقاليد تتناغم ويا الحداثة. هنا تلقون مزيج من النكهات، الأصوات والتجارب اللي تعكس روح اسطنبول الحقيقية. سواء إذا كنت زائر تستكشف عجائب إسطنبول أو عايش هناك وتبحث عن إلهام، ساحة تقسيم تدعوك لتشعر بالطاقة الحية وروح المدينة الخالدة. امشوا ورا الريحة، بياعين الأكل يوقفون على أطراف الساحة ويغرونكم بالأكل الطيب. جربوا كباب التركي التقليدي دونر ويا عيران منعش وما راح تندمون. صدقونا جربناها وندري بهذا الإحساس. تذكر، هالمكان مو بس ساحة ومباني، هو لوحة فنية حية رسمها الناس اللي يمشون بيها كل يوم. تريدون تستكشفون إسطنبول وكأنه أول مرة تزورونها بدون ما يروح عليكم أي شيء؟ معناها لازم تستخدمون وسائل النقل العامة.
إسطنبول مدينة كبيرة ومزدحمة، وراح ياخذ وقت طويل إذا تحركتم بالسيارة أو حتى بالتاكسي. اكتشفنا أنه الكلمة السحرية هنا هي بطاقة اسطنبول، واللي لقيناها بمحطة مترو اسطنبول المركزية بساحة تقسيم، واللي أكيد موجودة بأماكن ثانية. بطاقة إسطنبول مثل العصا السحرية بالتنقل. هاي البطاقة الصغيرة تخليكم تركبون الباصات، المترو، العبارات وحتى الترام. هي تذكرتكم الذهبية لاستكشاف المدينة بدون أي مشاكل. وإجا هسه وقت السؤال المهم، إيش قد تكلف هاي البطاقة؟ مو مليون بس تسوى مليون. بطاقة اسطنبول الفارغة تكلف 70 ليرة تركية، وكل مرة تستخدموها راح تدفعون 17 ليرة تركية. صدقونا هاي البطاقة تستاهل كل ليرة تدفعوها. احنا اخترنا البطاقة الغير محدودة ودفعنا 900 ليرة تركية لمدة 7 أيام. كل خطوة وكل حركة بهاي الرحلة كانت بفضل بطاقة إسطنبول. لا تعثر روحك بإسطنبول، اشتري شريحة التليفون حتى تقدر توصل تليفونك بالإنترنت. راح تقدرون تتنقلون بكل مكان باستخدام خرائط جوجل. الشريحة تكلف 450 ليرة تركية وتشمل 20 جيجا بايت ولمدة 28 يوم. ليش تشتري شريحة التليفون وما تشتري الشريحة الإلكترونية؟ الجواب بسيط، راح تقدر تحتفظ بيها كذكرى. نحن هسه بشارع الاستقلال، أكثر الشوارع المزدحمة باسطنبول. شارع الاستقلال هو القلب النابض لاسطنبول، المكان اللي يلتقون به التاريخ والثقافة والحداثة. طول هذا الشارع 1.4 كيلومتر، ويصل ساحة تقسيم النابضة بالحياة برج غلطة الشهير. خلونا سويا نستكشف هذا الشارع الحيوي. تمشوا في الشوارع الجانبية الحلوة، اكتشفوا المتاجر، المباني القديمة والمقاهي الحديثة. كل حجر بشارع الاستقلال يهمس بالأسرار. قبل ما نكمل لازم نعرف إن شارع الاستقلال مو بس مكان، لا هو هم تجربة. اشتروا دونر كباب، التقطوا صور للإنستغرام، وخلوا روح إسطنبول تحيط بكم. الشارع بيه هواية أبنية أنيقة وتهمس بقصص من الزمن الماضي. شعور كلش حلو ينتظركم وانتم تمرون بين بحر من الناس من جميع أنحاء العالم، كل واحد منهم عنده قصته الخاصة. تقدرون تتخيلون أنه أكو حوالي 3 ملايين إنسان يزورون هذا الشارع يومياً. أخذوا استراحة حتى تستمتعون بالمعالم المعمارية الرائعة، من المباني العثمانية المهيبة للمتاجر العصرية والمقاهي. جددوا حواسكم بالروائح الشهية اللي تطلع من البياعين اللي يقدمون الأكلات التركية التقليدية. جربوا السمت والبورك وكباب الدونر، كل لقمة راح تكون مغامرة بعالم المأكولات. لما تغيب الشمس يقلب شارع الاستقلال لنشرة فنية بسبب لافتات النيون، واللي يخلق توهج سحري على هذا الطريق الحجري. راح تحسون بطاقة الحياة الليلية من كل جهات، واللي تخليكم ما تريدون تعوفون المكان. التانتوني هي واحدة من أكلات شوارع تركيا الشهيرة. الأكلة تتكون من لحم بقر أو غنم متبلة ومطبوخة مع بهارات خاصة، ووياها بصل وفلفل. بعدين يلفوها بخبزة يحطون وياها خضار طازجة، طعمها كلش طيب. وهنا تكون المفاجأة، التنتوني مو بس لفة، هو تجربة. هاي الأكلة منتشرة من شوارع اسطنبول الحيوية لزوايا المدن الصغيرة، يعني كل تركيا. التنتوني مو بس أكلة، هو رحلة لوحدها. فاستعدوا واستمتعوا بمغامرة طعم ما صارت مثلها. التنتوني ينتظركم، وصدقونا هي رحلة طعم ما راح تنسوها. خلونا نرجع بالزمن ويا الترام الأحمر الشهير اللي يسافر بسهولة على طول شارع الاستقلال. استعدوا لاستكشاف سحر هاي الرحلة التاريخية. تخيلوا ويانا هذا المشهد،
الزمن هو القرن 19. المكان هو شوارع اسطنبول المزدحمة واللي تصيح بصوت عجلات الترام المدفوعة بالأحصنة. وبعدها اجى عصر الكهرباء وصارت سرعة الترامات أعلى، والوقت بين سنة 1869 إلى 1966. بس بعدين صارت الباصات هي الوسيلة النقل الأكثر استخداما، واختفت الترامات التاريخية لمدة قارب 30 سنة. انتظروا، ما خلصت الحكاية. بسنة 1990 صار شارع الاستقلال فقط للمشاة، وتخيلوا شنو رجع. صحيح، ترام الأحمر المحبوب، كأنه كبسولة زمنية تنقلنا عبر الماضي. صعدوا من ساحة تقسيم وخلوا الرحلة تبدأ. هذا الترام مو بس وسيلة نقل، لا، هي رحلة حنين عبر الزمن. الرحلة اللي طولها 1.6 كيلومتر تاخذكم عبر شارع الاستقلال الحيوي كله. راح تمرون على معالم تاريخية هواية، مقاهي مليانة حياة، وأكيد تشوفون نظرات الناس الفضولية. تكلفة التذكرة الوحدة 17 ليرة تركية، أو تقدرون تستخدمون كارت إسطنبول مالتكم حتى تعيشون التاريخ من جديد. ولا تنسون الترام يشتغل من الساعة 7 الصبح للساعة 10 بالليل، يطلع كل 10 دقائق. خلينا نزور تشيتشيك باساجي، واحد من أشهر الممرات الموجودة باسطنبول. تعالوا وياي. بنص الفوضى الحية بشارع استقلال اكو كنز مخفي ينتظر اكتشافه، تشيتشيك باساجي او ممر الزهور. بالقرن التاسع عشر كان تشيتشيك باساجي معروف محلات الزهور. اليوم هو ممر راقي مليان مقاهي دافئة، مطاعم راقية، وحانات حيوية. دخلوا جوا وراح تستقبلكم سيمفونية من الروايح، من الكباب المشوي والقهوة التركية وشغلات هواية ثانية. معناها بالمرة الجاية وانتم تتمشون بشارع الاستقلال لا تنسون تدخلون وتستكشفون سحر تشيتشيك باساجي. وأخيرا نحن هسه ببرج غلطة. منو ما شاف برج غلطة من قبل، على الأقل على السوشيال ميديا؟ برج غلطة موجود بإسطنبول من أكثر من 700 سنة. أول اسم إله كان برج المسيح، وكان جزء من سور قلعة غلطة. تخيلوا تجار العصور الوسطى، الأسواق المزدحمة، والسفن اللي تبحر بالقرن الذهبي. البرج كان يراقبهم ويحميهم من المخاطر وهجومات القرصنة. برج غلطة ارتفاعه 67 متر ويوفر لكم إطلالة 360 درجة على المناطق التاريخية باسطنبول ومضيق البسفور. وانتم تصعدون البرج راح تشوفون نقوش قديمة محفورة على الجدران. هذا دليل على انه الناس يزورونه من قرون. بس البرج مو بس مكان تاريخي. حسب الأساطير بقرن السابع عشر كان أكو بنية شابة من القرم اسمها غلطة، قفزت من البرج لمن حبيبها راح للحرب. الناس يقولون إن شبحها بعد موجود هناك، يحكي قصص عن الحب الخالد. افتحوا عيونكم، يمكن تشوفون روحها هناك وتسمعون همسات العشق وانتم تستكشفون المكان. بالطابق السابع اكو منصة المراقبة اللي تقدرون من خلالها تستمتعون بجمال المدينة. وتعرفون شنو بعد؟ الطابق الثامن بيه مطعم وكافيه. اشربوا قهوتكم واستمتعوا بالإطلالة وخلوا القرون اللي مرت ترجع قدامكم. تذكروا، برج غلطة مو بس مجرد مبنى، هو قصة حية محفورة بروح المدينة. احنا اخترنا ما ندخل المطعم والكافيه لأن استمتعنا بالكافيه فيينا بداله. ما تحتاجون تروحون بعيد من برج غلطة. كافيه فيينا موجود مباشرة قدامه ويعطيكم الإطلالة المثالية على البرج. كافيه فيينا هو مزيج رائع من الثقافات. تخيلوا تدخلون مكان دافئ وتحيطكم روائح القهوة الطيبة والمعجنات اللذيذة.
هنا روح العاصمة فيينا تلتقي بالطاقة الحيوية لإسطنبول. استمتعوا بالمعجنات اللذيذة بكافيه فيينا. الكافيه مشهور بحلوياتها الرائعة. لا تفوتون تجربة كعكة سان سباستيان الخاصة مالتهم، احنا بصراحة عشقناها. الموظفين بفيينا كافيه يهتمون بالقهوة والشاي التركي وكأنه فن جديد. جربوا القهوة التركية التقليدية أو شاي التركي، كل كوب يحمل قصة، مزيج بين التاريخ الغني واللمسات العصرية. احنا اخترنا الشاي التركي وكان مثالي بكل معنى الكلمة. اكو مقهى ثاني تقدرون تختارونه اسمه شيرين فرن، موقعه بالشارع ياخذكم من برج غلطة. احنا اخترنا نفطر فطور تركي بسيط هناك. الفطور كان يتكون من سجق مقلي مع البيض، جبن، خضروات، زيتون، بيض مسلوق ومكسرات. قدموا إلنا وياه خبز بعدهم هسه خابزينه. لقمة من مع استكان شاي تركي طعمها لا يوصف. المخبز كلش لطيف والإطلالة على برج غلطة كلش حلو، ننصحكم بهذا المقهى. جسر غلطة يمتد على القرن الذهبي بإسطنبول. هذا الجسر الشهير يربط بين المدينة القديمة والجديدة ويمزج الماضي بالحاضر، مشهد ممتلئ بالحياة. بالقرن ال19 دخل جسر غلطة بالأدب التركي، المسرح، الشعر والروايات. تخيلوا نفسكم تمشون على طول هذا الجسر وخطواتكم تردد صدى قرون من القصص. هذا الجسر اللي طوله 490 متر مو بس اسمنت حديد، لا هو رمز يربط بين الثقافات. على الجهة الأولى منطقة إيمونو التاريخية الغنية بتاريخ العثمانيين، وعلى الجهة الثانية كاروكوي في بي أوغلو المعروفة بطابعها العصري. وانتم تتمشون على الجسر اوقفوا شوية وشوفوا الصيادين اللي يرمون سناراتهم بالماء اللامع. الجسر مليان مقاهي تقدم الشاي التركي والخبز السمد. التجربة تخبل، مزج بين المناظر، الأصوات والنكهات. وقت الغروب جسر غلطة يتغير تماما، الشمس تغيب خلف المذائن وتخلي الماء يتوهج بألوان دافئة. ظل الترام والنوارس يتحرك برشاقة تحت نور الغروب المتلاشي. إذا ركزتم شوية راح تسمعون الحياة تنبض بهذا الجسر، صوت الخطوات، النداء البعيد للصلاة، وضحكات خفية هنا وهناك، كأنها سيمفونية اسطنبول وجاية تعزف على أوتار الزمن. تخيلوا تمشون على برج غلطة المزدحم والهواء يفوح بريحة البحر وأصوات الناس بين السكان المحليين والسياح. بهذا المكان النابض بالحياة أكو أكلة شوارع كلش طيبة ولازم تجربوها، اسمها بالك إكمك. بس شنو يعني بالك إكمك؟ باليك إكمك وترجمتها حرفيا هي السمك بالخبز. هي أكلة شوارع تركية هواية محبوبة، هي كلش بسيطة بس تشبع. هاي الأكلة تجسد ثقافة البحر لمدينة اسطنبول. طيب شنو اللي يخلي هالأكلة مميزة؟ اللفة تتكون من سمك مشوي أو مقلي داخل الخبز الطري، يضيفون وياها شوية خبز، بصل وليمون على مود الطعم. ولا تنسون تجربون كوب من العيران أو الليمونادة أو شربة الطرشي حتى تكمل تجربة الأكل بإسطنبول. اخذوا لقمة. طراوة السمك المشوي على الفحم تتماشى بشكل مثالي ويا نكهة البصل والسلطة الطازجة. خبز التركي يعطيها القرمشة المطلوبة، وانتم تستمتعون بكل لقمة. انتم مدى تاكلون بس لفة، لا، انتم تتذوقون تراث اسطنبول البحري. لقمة هي واحدة من الحلويات الأشهر بإسطنبول. تخيلوا كرات ذهبية صغيرة يحطوها بالزيت الحار وريحتها تعبي المكان. هاي هي اللقمة الحلوة الصغيرة اللي صار لها سنين يم جسر غلطة. فكروا شكل الدونات بس أصغر، أطرى وأخف ومغطاة بالشيرة، مقرمشة من برا وطرية من جوا. كل لقمة هي قطعة صغيرة من الفرح. وانتم تتمشون على الجسر والبسفور يلمع تحتكم، هناك بوسط كل الحياة راح تشوفون بياع اللقمة بعربانة بسيطة، هو بالأحرى ساحر.
باوع على البياع شلون بمهارة ياخذ العجينة ويذبها بالزيت الحار ويقلبها حتى تصير لونها ذهبي، وبعدين تجي اللحظة السحرية يصب هواية من الشيرة. المنظر لا يقاوم، صوت اللقمة وهي تتقلى يجذب الناس المارين، أكو منهم ياخذ حفنة وأكو يذوق كل لقمة بهدوء وهو مغمض عيونه وضايع بين مزيج النكهات. أصدقائنا الأعزاء، لما تزورون إسطنبول لا تتسرعون بعبور جسر غلطة، توقفوا شموا راحة اللقمة، ذوقوا هاي الكرة الذهبية وخلوا حلاوتها تبقى وياكم طول العمر. الجامع الأزرق المعروف رسميا بجامع السلطان أحمد هو شهادة حية على العمارة الإسلامية القديمة. الجامع موجود بوسط اسطنبول. هذا الجامع العظيم انبنى بأمر السلطان العثماني أحمد الأول، وكملوا بناءه بين 1609 و 1617. اليوم يبقى الجامع مفتوح للصلاة، وبنفس الوقت يسحر قلوب السياح والزوار اللي يجون يزورونه من جميع أنحاء العالم. اخترنا لكم شوية معلومات عن الجامع الأزرق. الجامع انبنى بوقت كانت الإمبراطورية العثمانية تحتاج تبين عظمتها، يعني الجامع الأزرق يرمز للعبادة الدينية وعظمة الإمبراطورية بنفس الوقت. الجامع تصمم على الطراز العثماني الكلاسيكي، بنص المبنى أكو قبة كبيرة وياها 4 قبب أصغر انبنوا مباشرة فوق قاعة الصلاة. برا أكو 6 منارات طويلة ونحيفة، وهالشي يخلي الجامع شكله مميز قدام مدينة إسطنبول. إذا دخلت للجامع راح تشوف منظر رهيب للبلاطات إزنيق. هذه البلاطات مزخرفة بشكل دقيق وأكثرها باللون الأزرق، وهي اللي تعطي الجامع اسمها الشعبي اللي هو الجامع الأزرق. الجدران مليانة برسومات الزهور وتخلق جو هادي وكلش حلو. الجامع الأزرق موجود مقابل جامع آيا صوفيا، وهم معلم مشهور وهميا قريب من ميدان البيزنطي القديم لسباق الخيل. هالموقع يخلي الجامع الأزرق يبرز بالمدينة. سنة 1985 أدرجوا الجامع الأزرق بشكل رسمي لقائمة التراث العالمي لليونسكو كجزء من المناطق التاريخية لإسطنبول. لما تدخل الجامع الأزرق راح تحس بالذهول والهدوء بنفس الوقت. الفضاء الكبير المفتوح مع القباب العالية المليانة بضوء خافت اللي يدخل من الشبابيك الملونة يزيد إحساسك بالسكينة. البلاطات الزرقاء على الجدران والسقوف كلش حلوة. صوت الأذان من المنادي داخل الجامع يخلي المكان يحسسك بالسلام والخصوصية. فلهذا السبب إذا كنت تتجول بإسطنبول لا تفوت زيارة الجامع الأزرق. هو مزيج حلو بين الدين، الفن والتاريخ. جامع آيا صوفيا موجود بوسط اسطنبول مقابل الجامع الأزرق. هو جامع مميز بماضيه وتاريخه الغني. خلونا نستكشف قصته المدهشة لهذا الجامع. انبنى جامع آيا صوفيا سنة 537 ميلادي، وكان بالبداية كنيسة أرثوذكسية شرقية. وقفت هذه الكنيسة كمركز للإيمان المسيحي لقرون طويلة. الشيء اللي يخلي آيا صوفيا مميز هي القبة الضخمة المدعومة بالقباب الصغيرة. هذا الدمج الذكي بين التصميم المركزي وتصميم الكنيسة يخلي الجامع كلش فريد. بمرور الوقت تحولت آيا صوفيا أول شيء من كنيسة كاتدرائية كاثوليكية، وبعد فتح العثماني للقسطنطينية تحول المبنى إلى جامع، وتحديدا سنة 1453. من سنة 1935 ولحد فترة قريبة استخدم المبنى كمتحف، بس بسنة 2020 فتحوا المجال للمصلين مرة ثانية لأداة الصلاة، يعني رجع الجامع لوضعه كجامع. صمم الجامع من قبل المهندسين اليونانيين إيزيديروس من ميليتوس وأنتيميوس من ترالس. راح تبقى آيا صوفيا شاهدة على إبداع الإنسان وعبقريته الهندسية.
أول ما تدخلون جامع آيا صوفيا راح تحسون بشعور مذهل وسلام داخلي. القبة الضخمة اللي فوقكم تخليكم تحسون نفسكم كلش صغار ويجيكم شعور بالهدوء. كل التفاصيل من الرسومات الحلوة والكتابات هم مزيج من الأساليب البيزنطية والإسلامية تخليكم تحسون بتاريخهم الطويل. الضوء اللي يدخل من الشبابيك يبرز التصاميم الدقيقة ويخلي المكان يحسسكم انه مميز وظل صامد كل هذه السنين واختلاف الثقافات. الأصوات الهادية للزوار والصدى اللي بالداخل يخلق جو مليء بالسلام والتأمل، واللي يخلي زيارتكم مليانة تواضع وإلهام. بدقيقة واحدة بس لمسنا قرون من التاريخ، التغيرات الدينية والعبقرية المعمارية. المرة الجاية إذا زرتوا إسطنبول لا تفوتون زيارة هذا الجامع المذهل. جامع السليمانية هو تحفة معمارية عثمانية بناء السلطان سليمان القانوني. هذا الجامع الكبير يقف كشاهد على قوة ونفوذ الإمبراطورية العثمانية. تاريخ تأسيس الجامع يرجع لسنة 1550 وافتتحوه لأول مرة بسنة 1557 قبل ما ينتهون من بنائه. الجامع ما اكتمل إلا بعد سنوات من بعد الافتتاح. الجامع كان جزء من مجمع ديني وخيري كبير اسمه الكلية، اللي يضم مدارس دينية، مطبخ عام ومستشفى. من موقعه العالي على التلة الثالثة من تلال السبعة بإسطنبول، جامع السليمانية يوفر إطلالة تخبل على إسطنبول واللي تمتد على القرن الذهبي. اختار السلطان سليمان هذا المكان تكريما لابنه شهزادة محمد بعد ما انبهر بجامع الشهزادة. بذلك الوقت طلب من المعماري سنان يصمم جامع خاص به. جامع سليمانية صار رمز لتفوق الدولة العثمانية بالعالم. قبة ارتفاعها 53 متر و4 مآذن كلش عالية، واللي تصل ارتفاع كل وحدة 76 متر. الجامع يفيض بالأناقة خصوصا ويا تفاصيله المعقدة. خلف حائط القبلة اكو مقبرة مغلقة تضم أضرحة السلطان سليمان القانوني وزوجته السلطانة هرم. هاي البنايات المضلعة انبنت تخليدا لإرثهم. جامع السليمانية مو بس مكان للصلاة والعبادة، لا هو شهادة حية على عظمة الدولة العثمانية. داخل الجامع وحدائقه الحلوة تعطي إحساس بالهدوء والسكينة وتجذب الزوار من كل أنحاء العالم للتأمل. لما دخلنا الجامع السليمانية حسينا بمشاعر غريبة وهدوء عجيب. المساحة الكبيرة والقبة العالية تخلي المكان يبين عظيم وجميل. الضوء اللي يدخل من شبابيك الملونة يخلي كل شي دافئ ومريح. سمعكم الهمسات الدعاء وريحة البخور الهادية تاخذكم لعالم ثاني. المكان هادي ومريح مثالي للتفكير والشعور بالسكينة. فالمرة الجاية لما تزورون اسطنبول لا تفوتون زيارة هذا المعلم المعماري الرائع. أكيد راح نستكشف سوا ميدان أورتاكوي النابض بالحياة، مكان تتلاقي به الثقافات ويلتقي به الأحبة والأصدقاء. ميدان أورتاكوي موجود بمنطقة بشكتاش، هو من أفضل المواقع على طول البوسفور واللي يخليه مفضل بين سكان المحليين والسياح. بس شنو اللي يخلي ميدان أورتاكوي مميز لهذه الدرجة؟ وإنتم تتمشون بهذا الميدان راح تشوفون المزيج الرائع من المقاهي والمطاعم. أخذوا مقعد يم البحر، شربوا لكم شاي أو قهوة وأكلوا بطاطة الكومبير. راح تحسون إن العالم كله بين إيديكم، إحساس لا يوصف، ومنظر البوسفور راح يكون رفيقكم الدائمي. تريدون تستكشفون البوسفور الأيقوني؟ ركبوا عبارة من ميناء أورتاكوي وابدأوا رحلة بحرية خرافية. الماء تلمع والنسيم يحمل كل قصص القرون الماضية. لما تغرب الشمس ميدان أورتاكوي يتحول لمكان ينبض بالحياة.
الشباب يتجمعون، الضحك يعبي الجو، المطربين المحليين يبدأون الحفلات بالهواء الطلق يلي يخلي الطاقة الإيجابية تنتشر أكثر. الميدان هو المكان المثالي للطلعة بالليل ويا الأصدقاء، العوائل أو الأزواج. لا تفوتون زيارة مسجد أورتاكوي بيوك مجيدي. هذا المسجد الحلو المبني بأمر من السلطان عبد المجيد بالقرن ال19، شكله كأنه يطوف فوق الماء. تصميمه العريق وجوه الهادئ يخلي واحد من أجمل معالم اسطنبول. طيب شلون توصلون ميدان أورتاكوي؟ تقدرون تاخذون الترام باغجيلار كاباتاج خط تي1 وتنزلون بكاباتاج. من هناك الباصات العامة توصلكم لأورتاكوي. المشي من بشكتاش ياخذ حوالي 20 دقيقة يلي حابب. العبارات على طول البوسفور الطريقة الثانية اللي تقدرون تستخدموها حتى توصلون لأورتاكوي. هذه الطريقة جربناها وأكيد ننصح بيها. لما زرنا أورتاكوي شفنا مطعم إطلالة خلابة على البوسفور ويقدم الفطور التركي التقليدي، وحب استطلاعنا وحبنا للأكل خلانا نقرر نتريق هناك اليوم اللي بعده. قبل ما نكمل جولتنا بمدينة إسطنبول، أول ما دخلنا المطعم حسينا بريحة الأكل الشهية. الفطور التركي عامة هو سفرة كبيرة مليانة أكلات طيبة وخاصة على هذا المنظر. انصدمنا لما قدموا الأكل. الفطور اللي قدموه تكون من خبز طازج، أنواع مختلفة من الجبن، الزيتون والخضروات المقطعة، وكان أكو أنواع هواية من المربى، العسل والزبدة. البيض كان مطبوخ بطرق مختلفة، مسلوق، مقلي، وبمنمن اللي هو بيض مع الطماطة والفلفل. وطبعا ما ننسى السجق اللي هو النقانق الحارة مع البيض، وأكيد البورك المشهور. ومع كل هذا جابوا لنا 8 استكانات شاي تركي. الأكل كان شكله فطور ملوكي. أكل الفطور مع المنظر الخرافي على البوسفور كانت واحدة من أحلى التجارب اللي عشناها برحلتنا لإسطنبول. لما تمشينا بشوارع أورتاكوي وتحديدا ورا جامع أورتاكوي لقينا الكنز، بياعين الكومبير. هذا الأكل التركي الشهير صار هوية لمنطقة أورتاكوي. تصوروا أكو شارع كامل بس بياعين الكومبير. بس شنو هو الكومبير؟ خلونا ندخل عالم الكومبير. هو المكان اللي بيه تتحول البطاطا المشوية إلى إبداعات تشهي. الكومبير يبدأ ببطاطا مشوية لمدة طويلة، يصير قشرها مقرمش بس جواها ناعم وهش. انتظروا، هذه بس البداية. السحر كله بالخلطة، الإضافات. تخيل بطاطا حارة تنتظر تزينها بألوان ونكهات مميزة. الطبقة الأولى هي الزبدة الكريمية والجبن الذايب. بعدها ينحط خلطة من الخضروات مثل الذرة، الزيتون، المخلل واللهانة الحمراء المقرمشة، يعني شكل براحتك. كل لقمة هي قنبل من ثراوة ونكهات. وما يكمل الكومبير بدون البروتين، يعني سجق مقطع، دجاج طري أو لحم مفروم حار. اختار اللي عجبك وحط عليه كاتشب، مايونيز أو رشة الزعتر، والنتيجة انفجار من النكهات بالفم. فالمرة الجاية لما تزورون أورتاكوي امشوا ورا الريحة اللي تفتح الشهية للشوارع اللي تبيع الكومبير. اخذوا لقمة، ذوقوا الطبقات، وخلوا النكهات تنقلكم لقلب اسطنبول. البوسفور الساحر المعروف همين بمضيق اسطنبول هو ممر مائي ضيق يربط بين البحر الأسود وبحر مرمرة. هو مو مجرد ممر مائي عادي، لا، هو جسر بين القارات، مكان يحتضن به أوروبا وآسيا. تخيلوا نفسكم واقفين على العبارة والشمس تعب وجهكم وانتم تتحركون بهدوء على طول البوسفور. على جهة تشوفون القصور التاريخية والمآذن تزين الأفق، وعلى الجهة الثانية تلال خضراء تنزل حتى تلتقي بمياه البوسفور. هو سيمفونية ألوان
ثقافات وقرون. إذا دققتوا النظر راح تشوفون الصيادين يرمون بسناراتهم بالمياه التركوازية. هذولا صار لهم أجيال يصيدون على أمل أنه يشوفون سمكة البسفور النادرة. الأسطورة تقول أنه اللي يشوفها يحصل على الحظ اللي أي واحد يتمناه. لما تغيب الشمس وراء الأفق، جسر البسفور العجوبة المعلقة الجميلة يضوي بأضوءته المختلفة، كابلات متلألئة تربط بين أوروبا وآسيا، شهادة على خيال الإنسان وانسجامه. هو مو بس جسر من حديد، لا هو جسر من الأحلام. إي صحيح، نحن نتكلم عن جسر شهداء 15 تموز المعروف همين بجسر البسفور. وشنو يعني تجربة البسفور بدون رحلة بالقارب؟ تقدرون تركبون عبارة مثل ما سوينا احنا وتحسون تجربة مميزة. راح تحسون بنسيم البحر البارد وتشوفون المناظر الحلوة من الجهتين، أوروبا وآسيا، المباني القديمة، الأبراج الحديثة والتلال الخضراء. صوت المي وأذان الصلاة من الجوامع القريبة يخلي الرحلة خيالية وما تنسي. هي رحلة رائعة بواحد من أشهر الممرات المائية بالعالم. يا أصدقاء، إذا كنتم تتمشون على ضفاف البسفور أو تبحرون بالمياه التركوازية، ذكروا البسفور مو بس مي، لا هو السحر. هو المكان اللي تتصادم به القارات وتترابط القلوب وتبحر الأحلام. اكتشاف الجانب الآسيوي من إسطنبول تجربة كلش فريدة من نوعها. تقدرون تتخيلون تاخذون العبارة لمدة 10 دقائق من أورتاكوي لإسكودار وتكونون بقارة جديدة. هذا الشعور ما ينوصف، انتم تقدرون تتصورونه. أول ما تنزلون من العبارة راح تحسون كأنكم مدينة مختلفة تماما، بلد مختلف، لا بل قارة مختلفة تماما. راح تشوفون الصيادين على طول البسفور واقفين بالسنارات مالهم ينتظرون كنزهم اليومي. شعور ما ينتسى. تشوف الناس كبار وصغار يتمشون، يركضون، يركبون دراجات أو يرقصون، وهذا يأكد لكم صدق اسطنبول مدينة مليانة بالحياة. اكو هواية اشياء تقدرون تجربوها بالجانب الآسيوي، واكلات هواية لازم تذوقوها. بهذا الفيديو راح نعرض لكم افضل مكانين اخترنا نزورهم خلال رحلتنا لمدة يومين بالجانب الآسيوي من اسطنبول. حبايبي، نحن بمنطقة هسه باسطنبول اسمها أوسكودار. ما راح تصدقون جمال هاي المنطقة. أوسكودار منطقة كلش حلوة بالجانب الآسيوي من إسطنبول. بهاي المنطقة القديم والجديد يندمجون بطريقة مثالية. لما تمشون بشوارعها المزدحمة راح تشوفون التاريخ والثقافة بكل مكان. أوسكودار تشتهر بمعالمها النابضة بالحياة، مثل برج الفتاة الأيقوني اللي واقف بكل فخر وسط المياه البسفور اللامعة. امشوا على الكورنيش الساحل وين النسيم الجاي من البحر المالح يحكي قصص البحار القدماء ومسارات التجارة المزدهرة. بس أوسكودار مو بس عبارة عن المباني القديمة والتاريخ، لا هي مجتمع حي بروحها المميزة. امشوا داخل الشوارع الضيقة وين الناس يبيعون التوابل العطرة والملابس الملونة. السكان المحليين يقعدون ويا بعض ويشربون الشاي والقهوة التركية ويحكون ذكرياتهم. زوروا المطاعم والمقاهي الجميلة. نحن شفنا مقهى حلو اسمه تاريخي كوزكونجوك فيريني أتوقع. جربنا بعض الحلويات اللذيذة ويا استكان الشاي التركي. الطعم كان خيالي. لما تغيب الشمس خلف الأفق تتحول أوسكودار العالم من السحر. الناس المحليين يطلعون عند الساحل حتى يلتقون بالأصدقاء، الأحباب يلتقون ويشاركون لحظات الحب، البياعين يجهزون أماكنهم لبيع كل شيء من السمد إلى الشاي التركي، والغرباء يجتمعون بحلقة يرقصون على أنغام الموسيقى التركية التقليدية. مشهد ما ينسى أبدا. بمعنى آخر أوسكودار توعدكم تجربة راح تبقى بذاكرتكم حتى بعد ما تودعوها.
هذا تذكير إضافي أنه سحر إسطنبول ما يكمل بس بعظمتها، لا بل بجواهرها المخفية. برج الفتاة هو مبنى عجيب وغامض يطلع من مياه البسفور. هذا المعلم الأيقوني أسر خيال السكان المحليين والزوار على مر هواية قرون. تدري أكو قصة وراء بناء هذا البرج؟ تقول الأسطورة أنه سلطان بنى هذا البرج حتى يحمي بنته الجميلة من نبوءة تقول إنها راح تموت بلدغة أفعى بيوم عيد ميلادها ال18. وبرغم كل الاحتياطات صارت المأساة فعلا، وفعلا الأميرة لدغت من أفعى كانت مخباية بسلة فواكه. اليوم البرج صار رمز للحب والفقدان والتقلبات الغريبة اللي تجيبها الحياة. خلال تاريخه برج الفتاة خدم أغراض مختلفة، من كونه حصن استراتيجي إلى المنارة اللي توجه السفن بأمان عبر المياه، واليوم هو مكان أيقوني يروي تاريخ إسطنبول. سواء إذا كنتوا تعجبون بهذا المبنى من بعيد أو تدخلون داخل جدران القديمة، برج الفتاة يدعوكم تتأملون غموض الماضي وتندهشون بجمال اسطنبول الثقافي الغني اللي ما ينتهي. مع الأسف ما قدرنا نزور البرج وندخل داخله لأن كان يترمم، لكن أكيد راح تكون عندكم فرصة تزورون هذا البرج السحري لأن أعمال البناء خلصت هسه. اليوم نحن ببلط، وين وشنو هي بلط؟ خلونا نشوف، تعالوا وياي. بلط حي حيوي يقع بقلب اسطنبول، هو حي يحكي حكايات التاريخ بهمساته. شوارع المذهلة مزينة بالمباني الملونة تخلي هالمنطقة مكان مثالي لأي مصور. هذه البيوت تحكي قصص قرون ماضية وين الثقافات التقت وتركت بصمتها. بلط كانت بيوم من الأيام موطن لليهود واليونانيين في إسطنبول. حاليا بلط مليانة مقاهي ساحرة، محلات صغيرة وبيوت هواية قديمة. هالبيوت تحمل هواية قصص من الماضي. لما تتمشى بشوارع الضيقة راح تشوف مباني عثمانية جميلة. هالمباني تتميز بأبوابها الفخمة وشرفاتها الحلوة. بلط مو بس مجرد مكان متجمد بالزمن، لا هو مكان حي ونابض بالحياة، مليان إبداع وتنوع. الفن الجداري زين هواية جدران ويضيف لمسة عصرية على خلفيته التاريخية. ريحة القهوة التركية الطازجة تمتزج ويا روائح البهارات والأكلات اللي تجي من الأسواق المحلية، واللي تخلق تجربة حسية فريدة من نوعها. دخلوا المقاهي المريحة ببلط وين الوقت وكأنه يمشي أبطأ. اشربوا شايكم أو قهوتكم واستمتعوا حوالكم الديكورات القديمة. هالمقاهي مو بس مكان للمشروبات، لا هالمكان راح تاخذكم للماضي. رحنا إلى مقهى أنتيك بلط، واحد من أجمل المقاهي الموجودة ببلط. وقت ما تتمشى بداخله راح تشوف انه هذا المكان المثالي للصور. ديكورات المقهى مليانة الوان وحياة مثل الحي تماما. وقفنا هناك لاستراحة قصيرة وجربنا القهوة التركية. حبينا المكان واخذنا هواية صور وفيديوهات لحساباتنا بالسوشيال ميديا. المختصر هذا المقهى ما ننساه وننصح بزيارته. اكو اماكن هواية بيهم بيوت ملونة مثل ميرديفنلي ونوش إيفليري، أو بيوت الدرج اللي تجذب الناس بهندستها الغريبة. بس أشهر البيوت الملونة هي بلاط رينكلي إيفلات أو بيوت بلاط الملونة. هالبيوت مطلية بألوان زاهية ومفرحة، هي هواية قديمة وتظهر الطابع التقليدي للمنطقة. السكان المحليين والزوار يحبون يزورون هالكنز المثالي لأخذ صور لإنستغرام أو الفيسبوك. لحظة، ما خلصنا بعد من المقاهي الرائعة ببلط. اكو مقهى اسمه انجير اغاجي كافيسي يتجمع به الناس يشاركون قصصهم. الاجواء مليانة ضحك وريحة شجر التين تمتزج ويا القهوة الطازجة. هنا الزمن يوقف، اللحظة تصير وكأنها أبدية.
وانتم تتمشون بهالحي الرائع راح تشمون ريحة الأكل التركي، راح تجوعون أكيد. لقينا مكان يسوي كزلمة. الكزلمة هي خبز مسطح أناضولي بسيط بشكل طيب، يتكون من عجينة مصنوعة من الطحين، الماء، وأحيانا الخميرة أو البيض. تقدرون تشوفون الخالة وهي تفرد العجينة بسرعة وبإتقان. السحر يصير لما تحشيها بأشياء لذيذة مثل اللحم، الخضروات، البيض، أنواع مختلفة من الجبن أو الفطر، وبعدين تنشوي الكسلمة على صفيحة الحارة. هذه الأكلة كانت واحدة من أفضل الأشياء اللي جربناها بإسطنبول، ولازم تجربوها لما تزورون بلط. حسب زيارتنا راح نجاوب على بعض التساؤلات. هل بلط آمنة؟ هو حي ودود جدا. هل يستحق بلط الزيارة؟ أكيد، هو كبسولة زمن تنتظر تستكشفوها. هل نقدر نزور بلط بيوم واحد؟ طبعا، بس إذا عندكم مجال تبقون أكثر لا تترددون. يا أيها الأصدقاء، روحوا وابتعدوا من الأماكن السياحية التقليدية. بلط تنتظركم حتى تشارك أسرارها وياكم. لما تدخلون البازار الكبير راح تحسون وكأن الوقت توقف، بالرغم من إنه مليان حياة وطاقة. تخيل تمشي داخل متاهة بها أكثر من 4000 محل، كل محل بيه كنوز من كل أنحاء تركيا وهميا من كل أماكن ثانية بالعالم. راح تشوفون ملابس ملونة، سيراميك جميل، بهارات عطرة، ومجوهرات تلمع. البازار الكبير مكان يخلي كل حواسكم تصحى. البازار الكبير مو بس سوق عادي، هو متحف حي للتاريخ والثقافة. تأسس بالقرن ال15 وصمد رغم مصاعب الزمن، من الحرائق والزلازل إلى الحروب. كل ندبة تضيف الجمال وسحره. وانتم تتمشون بأزقة البازار راح تسمعون أصوات التجار يتفاوضون وهمسات قصص من قرون ماضية. هذا البازار مو بس تاريخ، البازار الكبير هو مكان يلتقي به القديم والجديد. الحرفيين التقليديين يشتغلون جانبا إلى جنب ويا رجال الأعمال العصريين، مسوين مزيج حيوي من الأفكار القديمة والجديدة. هنا تقدرون تستمتعون بنكهات من الماضي وتشوفون لمحات من المستقبل. سواء إذا كنتم مسافرين خبراء أو مستكشفين فضوليين، البازار الكبير يدعوكم تضيعون بين شوارع الساحرة، وين كل زاوية تخبي كنز ينتظر يتم استكشافه. زيارة البازار يحتاج وقت بسبب كبره، لهذا صرنا جوعانين. شفنا مطعم كلش صغير يبيع أكل الشارع، طلبنا شيش كباب ويا العيران. الأكل كان طيب، بس تاريخ البازار الكبير خلى الطعم أحلى وأطيب. قصر دولمابهجة يبين غنى الدولة العثمانية، انبنى بنص القرن ال19 على الجانب الأوروبي من مضيق البسفور. هالقصر المدهش كان المركز الرئيسي للحكومة العثمانية بنهاية القرن ال19 وبداية القرن العشرين. القصر يحتوي على 285 غرفة، 44 قاعة، وموقع كلش حلو على البسفور. السلطان عبد المجيد الأول قرر يبني القصر وينتقل إلى من القصر القديم اللي هو قصر توبكابي. بس ليش؟ لأن القصر القديم كان يفتقد الحداثة. القصر الجديد يدمج بشكل رائع بين التصميم النيوكلاسيكي، الباروك والعثماني. تخيل قاعات فخمة، نوافذ كبيرة، ومزيج من البلاط الملون، الرخام والأعمال الخشبية. المدخل الرئيسي يعرض أسلوب الباروك، بينما التصميم الداخلي يبهر بتأثيرات الروكوكو والنيوكلاسيكية. القصر يحتوي على أكبر مجموعة من ثريات الكريستال البوهيمي والباكرة في العالم. واحدة من الثريات مدهشة بشكل خاص، وزنها 4.5 طن. هالثريات المضيئة تنير القاعات الفخمة وتخليها تبدو وكأنها سحرية. عدا 285 غرفة كبيرة، القصر يحتوي على مزيج من القاعات الكبيرة والصغيرة وغرف النوم. الأماكن البارزة تشمل قاعة الاحتفالات،
غرفة العرش، الدرج الكريستالي والحرم لك. بس ليش ما نبين كل هذا بالفيديو؟ لأن للأسف التصوير ممنوع داخل القصر. القصر بيه همين حدائق جميلة، نوافير رائعة وإطلالات خلابة على البسفور. هو مكان هادئ بعيد عن زحمة المدينة. اليوم قصر دولما بهجة يعرض تاريخ وثقافة إسطنبول الغنية، والناس من كل أنحاء العالم يجون يزورونه. أمينونو تشبه كبسولة للسفر عبر الزمن، تاخذك عبر قرون من التاريخ. هاي المنطقة واحدة من أقدم الأحياء باسطنبول، تقع بوسط المدينة القديمة وين الأصداء البيزنطية واللي حد الآن موجودة. الأسطورة تقول إنه هنا المكان اللي تأسست به الإمبراطورية البيزنطية لأول مرة. تخيلوا ويانا ساحل إيمونونو كان ميناء مزدحم بوقت البيزنطيين. السفن كانت تجيب بضائعها لهذا المكان وتربط بين ثقافات وأماكن بعيدة. اليوم أمينونو بعدها مركز للنشاط. الخانات التاريخية اللي شهدت تجارة وتسوق مستمرين على مدار 1500 سنة واقفة كشاهدة صامتة على الماضي. السوق المصري يجذب زوار من كل أنحاء العالم، يثير حواسهم بروائح فريدة وغريبة. تجولوا بساحة إيمونونو بنص الليل وراح تشوفون شلون المدينة بعدها مستيقظة. الحياة بشوارعها المليئة بالنشاط تستمر، تدعوكم للاستكشاف حتى لما يكون القمر بنص السماء. أمينونو أكثر من مجرد حي، هو نقطة التقاء للمواصلات باسطنبول. الترامات، العبارات، المترو والباصات كلها تلتقي هنا. السكان المحليين والسياح يروحون لأمينونو حتى يجربون لفة السمك الشهيرة أو يشترون البهارات من الأسواق المزدحمة. إيمونونو محاطة بجسر غلطة القرن الذهبي ومعالم أيقونية مثل قصر توبكابي، الجامع الأزرق وآيا صوفيا. إيمونونو تقف عند تقاطع التاريخ والثقافة. بأمينونو راح تشوفون كنوز الأكل التركي. جربنا أكلات الشارع مثل لحم بعجين، تشي كفتة، باليك إكمك، البيدا، الكوكوريتش وميديا دولما. الكوكوريتش هي أكلة تركية مشهورة بشوارع اسطنبول، تصنع من أمعاء الخروف اللي تطبخ على سيخ وتتبل بتوابل مختلفة. بعدين يقطع اللحم ويضيفوا عليه الفلفل، الطماطة وتوابل ثانية. يتقدم بالخبز الدافئ مثل الساندويتش. طعم الكوكوريتش قوي وشوية حار ويحبه هواية من الناس، سواء من أهل البلد أو السياح اللي يحبون يجربون أكلات جديدة وجريئة بتركيا. طعمه كان كلش طيب وأكيد ننصحكم تجربونه. الميديا دولما هي أكلة شوارع تركية كلش مشهورة، تنعمل من المحار المحشي بالرز اللذيذ، مكسرات الصنوبر وتوابل مثل القرفة، الفلفل الأسود والأعشاب. المحار يتقدم بقوقعته ومعصور عليه الليمون الطازج. كل لقمة مليانة بطعم شهي حار وحامض. هي من الوجبات الخفيفة المفضلة اللي تجمع بين الغنى والانتعاش. واحنا دا نتمشى بشوارع أمينونو شفنا مطعم كلش حلو اسمه أكدامار لوكانتاسي. شمينا ريحة أكل كلش طيبة وقررنا نتعشى عشاء تركي هناك. بالمطعم تقدرون تقعدون جوا أو برا، واحنا اخترنا نقعد برا. عندهم هواية أطباق تركية تقدرون تختارون منها مثل كوزو تنير، البيدا، بالاف وغيرهم. احنا اخترنا شيش كباب وتشي كفتة. الطعم كان رهيب. هذا المطعم واحد من المطاعم الهواية اللي راح تشوفوها بأمينونو. حلويات صفا سيركيتشي هو محل حلويات جميل وقريب من البازار الكبير التاريخي. يعتبر جوهرة مخفية تنتظر اللي يكتشفها.
من تدخل المكان راح تشم ريحة المعجنات الطازجة، سواء تريد تسترخي بعد يوم مزدحم أو تستمتع بشوية حلويات. صفا سلكتشي يستقبلك بأذرع مفتوحة. تخيلوا طبقات من العجينة المقرمشة مشبعة بماء السكر ويا رشة سخية من الفستق المطحون. الكنافة مال صفا هي سيمفونية من القوام والنكهات، لازم تجربوها إذا تحبون الحلويات. طبقات رقيقة من عجينة الفيلو، الزبدة والعسل تجتمع حتى تصنع البقلاوة الأيقونية منها. كل لقمة تنقلك لقلب إسطنبول، وين الوصفات اللي عمرها قرون تبقى حية. تجربة الكاتمر اللذيذ ضرورية. هذه المعجنات الرقيقة المقرمشة المحشوة بالفستق والقشطة تعطيك الطعم المثالي. دا تشوفون شلون يمد العجينة بسرعة ودقة مبهرين بيديه الماهرة لحد ما تصير أرق من الورقة. السحر يصير لما يحشيها بالقشطة، الفستق، الزبدة والسكر، بعدين تنخبز وتكون جاهزة للتقديم، أكيد ويا ماء السكر. هذه الحلويات كانت من أفضل الحلويات اللي جربناها باسطنبول، وأكيد ننصح بيها. اتذكروا، الحياة تكون أحلى بشوية بقلاوة، كنافة أو كاتمر. مقابل حلويات صفا مباشرة راح تشوفون حلويات حافظ مصطفى 1864. هنا ريحة التاريخ تمتزج مع عطر الحلويات الطازجة. تخيلوا ويانا الوقت 1864، وقت العربانات اللي جرها الأحصنة كانت تمشي بالشارع. حافظ مصطفى المعلم في عالم الحلويات فتح أبوابه. كانت مهمته أنه يسوي حلويات توصل الأجيال وتترك بصمة لا تنسى. حلويات حافظ مصطفى تقدم أنواع هواية من المعجنات مثل البقلاوة، القطايف، اللقم وأنواع مختلفة من الكيك. حافظ مصطفى مو بس محل حلويات، لا هو لوحات تصنع بيها النكهات الحياة. أساتذة المعجنات يستخدمون أسباب تروى مثل الفرش ويصنعون لوحات فنية تصلح للأكل. فيا مشاهدينا الأعزاء، لما تزورون اسطنبول لا تفوتون الفرصة انكم تدخلون الحلويات حافظ مصطفى 1864. الموضوع مو بس حلويات، هو تاريخ بحد ذاته. بازار المصري أو بازار التوابل هو سوق داخلي مليان حياة وسحر، بيه روائح وألوان وأطعمة تخبل. السوق يصير بالجزء القديم من إسطنبول واللي اسمه إيمونونو. البازار كلش قديم ومليان أشياء حلوة ممكن تشوفوها وتشتروها. الزوار يحبون تاريخه العريق والمنتجات الرهيبة اللي يعرضها. كان البازار يعرف في البداية باسم بازار الجديد، وبعدها صار اسمه مصر تشارجسي، واللي يعني بالتركي سوق المصري. الغريب انه كلمة مصر بالتركي لها معنيين، مصر والذرة. يمكن لهذا السبب البعض يغلط ويسميه سوق الذرة. لما تدخلون السوق راح تشوفون 85 محل بسلع هواية. التوابل معروضة بمرطبانات زجاجية، والحلقوم التركي شكله يشهي، الفواكه المجففة والمكسرات بكل مكان. زيارته تجربة ممتعة وتحرك كل حواسكم. وانتم تتجولون بهالمتاهة المليانة عطور، خلي الألوان الزاهية وروائح التوابل تأخذكم بمكان ثاني. إذا كنتم تدورون على الزعفران، السماق أو الحلويات، بازار المصري راح يوفر لكم تجربة ما تنسوها. مقهى نوفا شانتيه مكان دافئ وكلش مرتب بإسطنبول. المكان مشهور بأجواء الحلوة وأكل الطيب. الكافيه يقدم أطباق متنوعة من الأكل التركي إلى الأكل العالمي. ممكن تجي هنا على الفطور، الغداء أو العشاء. المكان من الداخل مريح وجميل، مناسب للاسترخاء أو لقاء الأصدقاء. هواية ناس يحبون قهوتهم وحلوياتهم. بهذا المكان عندكم الإطلالة السينمائية على البسفور،
وصوت الأذان يجي من كل مكان من حواليكم. الكافيه لطيف وأسعارهم مقبولة. طلبنا قهوة تركية وتشيز كيك والطعم كان رهيب. الخدمة اللي حصلنا عليها كانت ممتازة، وأكيد راح نرجع هنا إذا زرنا اسطنبول مرة ثانية. ننصح تزورون هذا الكافيه قبل الغروب حتى تستمتعون بالإطلالة بالنهار والمساء. قرب من جامع السلطان أحمد المشهور الجامع الأزرق راح تشوفون بقايا من ميدان السباق الروماني. هذا كان ملعب كلش ضخم، وكان الناس يجون يشوفون بيه سباقات العربات الأحصنة، رياضات ثانية وفعاليات أخرى. انبنى هذا الملعب أول مرة بالقرن الثالث ميلادي من قبل القيصر الروماني سيميتيوس سيفيروس، وبعدين وسع القيصر قسطنطين الكبير بالقرن الرابع الميلادي. ميدان السباق كان شكله مستطيل طويل بنهايات مدورة، وكان يستوعب حتى 100,000 متفرج، يعني أكبر من أكبر ملعب كرة قدم بالعالم. العمود المصري القديم والعالي جابه إلى القسطنطينية القيصر ثيودوسيوس الأول. أما العمود البرونزي الملتوي اللي تشوفونه هو بالأصل من معبد أبولو في دلفي باليونان. معظم ميدان السباق الأصلي اختفى مع الأسف، بس تقدرون تشوفون بقايا هذه المعالم وتحسون بعظمة هذا الملعب القديم. نحن هسه برات قصر توبكابي. قصر توبكابي المعروف همين بقصر بوابة المدفع موجود بإسطنبول، تم بناؤه بالقرن الخامس عشر. لسنوات طويلة كان مركز الإمبراطورية العثمانية القوية. من هذا القصر تقدرون تشوفون القرن الذهبي والبوسفور وبحر مرمرة. القصر محاط بجدران قوية بطول 5 كيلومترات ومساحة ضخمة تصل إلى 700,000 متر مربع، وهو مبني بطرف شبه جزيرة. يحتوي القصر على 4 أفنية رئيسية، كل واحد منها يعكس جانب مختلف من عظمة القصر، من حدائق الخضراء إلى الأجنحة الفاخرة. هذا القصر صدق كنز تاريخي. قصر توبكابي يحتوي على هواية من الأجنحة الخاصة، كل واحد منها يختلف عن الثاني وإلى غرض الخاص. تظهر هذه الأجنحة أنماط مختلفة بالبناء وإلها قصصها الخاصة. خلونا نتحدث باختصار عن بعض هاي الأجنحة. جناح الكشك يعرف غالبا بجناح السلطان. هذا هو المكان اللي كان السلطان يعقد به اجتماعات خاصة ويستقبل الضيوف المهمين. الحرملك الغامض هو المكان اللي كانت تعيش به نساء عائلة السلطان. يتكون من مجموعة من الشقق والغرف لعائلة السلطان وخدمهم. كانت هذه الغرف مليانة بالأسرار والهمسات. من المباني المهمة بهذا الجناح جناح والدة السلطان، هذا مخصص فقط لوالدة السلطان. شقق الحرملك، هذه هي الغرف والأجنحة المختلفة داخل الحرملك. الحمامات الفاخرة تستخدمها النساء ومعظمها من بني من الرخام. جناح العباءة المقدسة يحتوي على آثار دينية هامة، ومن هذه الآثار عباءة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعصا موسى وسيف داود. تم بناء هذا الجناح بالقرن السادس عشر، وهو مكان خاص ومقدس. كان السلاطين يستخدمونه للاحتفاظ بهذه الأشياء الثمينة وعرضها. الجناح هو منطقة هادئة بالقصر ولازم يتم احترام قدسيتها. جناح بغداد هو مبنى جميل من القرن السابع عشر، تم بناؤه للاحتفال باستيلاء العثمانيين على بغداد. يحتوي الجناح على بلاط جميل وقبة ذهبية وإطلالة رائعة على المدينة والبسفور. كان السلاطين يستخدمونه للاسترخاء وإجراء الاجتماعات الخاصة. جناح مجيدية هو إضافة أكثر حداثة. تم بناء هذا الجناح بالقرن التاسع عشر تحت حكم السلطان عبد المجيد، ويعكس أسلوب البناء المعماري الأكثر حداثة. جناح مكتبة أحمد الثالث معروف بجماله الداخلي وبكونه مركز للتعلم. داخل خزينة الإمبراطورية راح تشوفون جواهر ثمينة، بما في ذلك خنجر توبكابي الشهير وألماسة صانع الملعقة.
وقسم كبير من هذا الجناح يحتوي على عرض مجموعة الملابس الاحتفالية اللي كان يلبسها السلاطين والأمراء في المناسبات الرسمية، كل زي المراسم معينة. أكو قسم خاص بمجموعة الخزف، وهي واحدة من أكبر مجموعات الخزف الصيني والياباني في العالم. اكو هواية مسلسلات وافلام اللي تم تصويرها بهذا القصر، وطبعا اشهرها هو مسلسل حريم السلطان. المسلسل يتحدث عن حياة السلطان العثماني سليمان القانوني الذي حكم اطول فترة، وزوجتها السلطانة هرم او هيام. يتناول المسلسل هميا الفترة المعروفة باسم سلطنة النساء. القصر المغمور أو خزان باسيليكا هو خزان مياه قديم تحت الأرض مخفي تحت الشوارع اسطنبول المزدحمة. تم بناؤه بالقرن السادس خلال حكم القيصر البيزنطي جوستنيان الأول. طوله حوالي 138 متر وعرضه 65 متر. تخيلوا خزان باسيليكا قادر على تخزين 80 ألف متر مكعب من المياه. هذا يكفي الملء حوالي 32 حوض سباحة أولمبي. كان يعمل كنظام لتنظيف المياه للقصر الكبير في القسطنطينية وغيرها من المباني على التل الأول باسطنبول. سقف الخزان مدعوم ب 336 عامود من الرخام، كل عامود ارتفاعه 9 متر. هذه الأعمدة مزخرفة بأنماط مختلفة، واللي يخلي المكان يبدو سحريا وخاصا. هذا الهواء البارد. اكو هنا عمودان من ميدوسا. جايين نحكي عن ميدوسا الأسطورية. أصولهم مغطى بالأساطير، بس ليش العمودين مقلوبين؟ ما حد يعرف ليش بالضبط. لازم تزورون القصر المغمور وتصنعون ذكريات لا تنسى. شلون نشوف اسطنبول؟ بالنسبة لنا اسطنبول تعني التاريخ والأكل اللذيذ والحلويات الطيبة وعطر التوابل وبريق البسفور بوقت الغروب. كل هالأشياء جزء من هاي المدينة الخالدة. اسطنبول مو أخطر من غيرها من المدن الكبيرة. بالحقيقة ما مر علينا أي شيء يدل على أن المدينة خطيرة، لأن الناس هنا كلش ودودين. نعرف شنو السؤال اللي تفكرون بيه، والإجابة هي أكيد نريد نرجع ونزور هاي المدينة الرائعة. لا تنسون الإعجاب بالفيديو وتشاركونا ويا أصدقائكم وتشتركون بقناتنا على اليوتيوب وتضغطون على زر الإشعارات. نتمنى أنكم حصلتوا على الإجابات عن أسباب اللي تخليكم تختارون اسطنبول للسفر إليها. نشوفكم في رحلات ثانية. هوشça kalın.